خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كما كيبان لكم، نهار جديد وفيديو جديد. بحال ديما كنغبر نغبر نغبر ونجي نطلع عليكم عاود. كما كيبان لكم، وانا بغيت نشارك معكم اليوم هذا الفيديو هذا. شحال ما حطيت لكم شي حاجه، وقلت اليوم نشارك معكم شي واحد فيديو. كما كيبان لكم، ما رانيش في الاخر، جينا للمغرب، يلا عاد جينا شي سيمانه، ولكن مع الظروف، كان عندي شي ظروف مع ساره، مرضات ليا السيمانة وهي مريضه، وعاد راها مريضه دابا. الصراحة كانت شاده الفراش، كانت ما كتنوضليش كاع من الفراش. سيمانه كاملة دوزناها. يلا جينا، وانا ساره مرضات ليا شي سيمانه وهي مريضه، يلا عاد وانا دابا شوية كتنوض لي شويه. جينا لهنا ندوزو هنا، جينا لوجده عند اختي، عرضت علينا. قلت لكم جينا هنا لوجده. ايوا، وداك النهار عرضتنا اسماء شهير، من هنا كنشكرها بزاف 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 بزاف، كنقول لها شكرا بزاف، رحبت بينا الصراحه. وصراحة داك النهار مشينا عندها، ومع كانت عندي ساره مريضه، جلسنا معاها، ومن تما direct مشينا لمليليا، ديناها للسبيطار. الصراحة كانت مريضه وجلسنا معاهم شوية ورحبوا بينا، وكنشكرهم بزاف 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 من هنايا. وكنا فرحانين الصراحة من رحبوا بينا داك الترحيب، والله الا كنشكرها من هنا بزاف بزاف. والعقبال مرة اخرى، حيت راكم عارفين ما عنديش الوقت بزاف. ومشينا تشاوفنا وداك الشيء، وقلت bueno، ومن بعد جيت هنا عند اختي، جينا عند اختي هنايا ورحنا معاها هنايا. هاد 3 ايام غندوزو معاها هنايا fin de año، عام جديد، وان شاء الله غادي نشوفكم مرة اخرى. من هنا كنشكرها بزاف بزاف. bueno، هنا البنات، كما كيبان لكم، وصلنا وعمرونا اتاي وداك الشيء. المهم رحنا جالسين عليه مجمعين، وتجمعنا عليه، ضحكنا، هضرنا كما العاده، parce que ما كنتلاقاوش الصراحه، دائما ما كنتلاقاوش. Bueno، هي كتجي دابا، انا ما كنجيش في الصيف بزاف، ما جيت في الصيف، وهي فاش كتجي، bueno، كنتلاقاو في اسبانيا واه، ولكن هنايا في المغرب ما عمرو تلاقينا هكا باش تجمعنا وداك الشيء. ودابا حتى هي جات في هاد راس العام وصافي، وعرضت علينا، تجمعنا عندها، مع كانوا داروا دار جديدة وداك الشيء، ومع مشينا عندها، والصراحة رحبوا بينا، الله يرحب بيهم. ودوزنا تما الصراحه، دوزنا العام الجديد، والصراحة دوزناه زوين، وستارينا في وجده، ودوزنا داك 3 ايام، المهم تقريبا 3 ايام، يومين دوزناها الصراحة واعره، تسارينا وداك الشيء، parce que بزاف انا عمر ما مشيت لوجده، وانا مشيت شحال هادي. وبغيت نتقاسم معكم هذا الفيديو هذا. Bueno، شحال ما مع كانت عندي كما قلت لكم ساره مريضه، من جينا سيمانه ما خرجناش كاع. الصراحة كنت كنخرج دغيا هكا دغيا، ومع كتزكي وداكشي ما كنا كنقدروا نديروا والو، غير كان راكم عارفين الواحد فاش كيكون مريض ما كتكون عنده كاع حتى شي حاجه. هنا عاوتاني درت لكم جوج فيديوهات في واحد، درت لكم النهار اللي وصلنا فيه، ودرت لكم الغدا ديالو ديال الفطور. بغيت نتقاسم معكم الفيديو هذا. البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير. كما كيبان لكم، نهار جديد وفيديو جديد. وانا البارح ما سالي ما bueno، ما كملتش معكم الفيديو، ما سديتش معكم الفيديو. راك عارفين، عجينا، تعشينا وداك الشيء، وجلسنا بقينا كنهضروا، صافي ما درتش معكم شغل. الدراري راهم كيزكيو. Bueno، كما بان لكم، راني عند اختي هنايا، يلا جينا لوجده. Bueno، جينا البارح لوجده، جينا للدار ديالها. راني عند دار اختي في وجده. Bueno، جينا البارح وجلسنا هنايا معاها الصراحه، ودابا رحنا فطرنا وداك الشيء، راكم عارفين مع الفطور والدراري وداك الشيء، وراهم هنا كيلعبوا. وبلاتي غادي نخرجوا عاوتاني واحد الدويره. رامي رامي، no، eso no se puede hacer. قول لهم السلام عليكم. السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس؟ كي دايرين؟ لاباس؟ Bueno، هذه هي الدار ديال اختي، راهم جالسين البنات الاخرين. Bueno، جينا ندوزو معاها هاد اليومين هادي، ونشارك معكم داكشي اللي غادي ندير. Bueno، شحال هادي، كما قلت لكم، شحال هادي ما درت معكم شي فيديو ولا شي حاجه. ايوا وقلت نشارك معكم. صراحة كانت عندي ساره، كما قلت لكم، عندي ساره مريضه، داكشي باش ما كنتش كنقد كاع ندير حتى شي فيديو. ايوا وهذا النهار قلت نشارك معكم داكشي اللي غادي ندير. Voilà، بحال ديما كنتعطل ونحط لكم شي فيديو، ونتمنى تنال الاعجاب ديالكم. بلاتي نتقاسم معكم داكشي اللي غادي ندير، هانتوما معايا. كيف بالكم؟ دابا غادي نمشيو للحمام، نمشيو نتحممو. معليش، غير وانا اول مرة فاش غادي نمشي للحمام الا ضحكوا عليا. لا، غادي مشيت لعمر ما مشيت له. كان واخا كنجيو لهنا المغرب ما كنمشيش، ودابا هذا النهار الكتاب غادي نمشيو غير حنا، الدراري الصغار ما يمشيوش، خليناهم في الدار. خصنا نخرج باش ما تشوفنيش ساره، باش ما تبقاش تبكي عليا، وانتم معايا. البنات، كما كيبان لكم هنايا غاديين للحمام، ولكن الحمام راه قريب ليهم، ولكن مشينا في السياره. راكم عارفين احسن واحد كيخرج من الحمام سخفان وداكشي، وكنا ما غاديش نديوه، كنا غادي نمشيو على رجلين، كنا ما نقدروش كاع نتحركوا. صراحة الواحد كيفاش كيخرج من الحمام كيخرج داير عيان وداكشي، ومشينا في السياره. بالكم يلا عاد جينا من الحمام، شوفوا كنت دايرة هكا، دايرة هكا حيت ما ديت والو. مشينا على غفلة واه ما كناش دايرين كاع نمشيو، ما درنا لا programme لا والو، ودابا راه العصر دابا يلا عاد جايين. مشينا ضربنا واحد التحميمه، حيت شحال هادي راكم عارفين ما شحال ما جيت له انا للحمام. اختي هاد النهار داتنا، قالت لنا يلا زيدو نمشيو، قلت لها يلا، حتى انا معشقه فيه باش نديرو باش نمشيلو. ورحنا في الدار ديالها عاود، نبقاو هنا واحد يومين ولا نفوجو معاها وهي تفوج معانا. وصراحة فوجده زوينه، وصراحة عندها الدار كبيره. سارة بشوية. صافي، وجينا نجلسو معاها، يلا داخلين دابا. شوفوا شوفوا على شميشه البنات، يلا عدلت شوية كيبقى لي الشعر، شعري مازال عاد. شوفوا ساره راه مع بنت اختي كي صوري غير بيبي. شويشه برا، نوريكم برا الشويشه الصراحه. شوفوا ما كيقلبش الكاميرا. صافي، راه سيارتي من الجردة ديالهم ديال الدار. ها هي، صراحة عندهم بلاصة زوينة في وجدة الصراحة. ايه سارة، عندك. Bueno، هنا البنات كنا جينا من الحمام، جينا لقينا الغدا واجد الصراحة، وبغيت نشارك معكم هذا الفيديو هذا ونتقاسم معكم داك الشيء. وهنا وصلت للتالي الفيديو، ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم والكومونتيرات ديالكم حتى يجي فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم، ما تنساونيش من les likes ديالكم.